الحلقة ديالكم هذيك العنصرية ديال قناة زيكو ديال النهار اللي مشيت كتبت هذاك العنوان على نهضة بركان، ها هو التاثر. علاش؟ لانه الناس شرفاء، الناس ما داروا لكم والو. انتم نهار وانتم تسبوا المغرب، تسبوا القجع، تسبوا هذيك، اي بلعوا لكم هذاك البرنامج ديالكم، هذيك الحصة ديالكم تبلعت في قناة زيكو ديال النهار، عندكم 21 يوم وموراها شوف واش غيديروا معاكم وغتبلع من الاخر. كمل عليه هاك. قناة الهداف ديال السي عليلو بن شيخ، وبوحنيكه وكذا من البرنامج ديالكم هذاك اللي مشى يدير الفتنة ما بين الشعب. تجي تقول له دير انا كنت انا نسب المغرب وانا كنت انا معاكم كنت نعاون، ما يدوهاش فيكم. علاش كنكم رجال؟ عيط لي بالتليفون ويقول لي سب المغرب، نقول له شكون انت؟ انا نسب المغرب، نخدم راجل في قناتي ونخدم راجل، نخدم معزز راجل، ما نخدمش بالشيتا ونبقى نهين في القجع ونهين في المغرب باش يرضاو عليا، وفي الاخير يا دور دوره ويجمعوك حتى الاول. انتم وجوهكم وجوه القزادر، هكذا تكمل عليكم كاملين القنوات كاملين حسابكم هكا.